اجي عليك، نزل من الوحي، نزلي. هذا يعني لا راكي تطلعي لي، لا حسابك ما تطلعي لي ينفع. صدرك. البارحة ال live كان يموت يموت. غير انا كنت اسوقه. منو بلغ عليك مخلد؟ لا تظلون بس تفشرون، ايش بيكم انتو؟ حبايبي، اعرف انجليزي، اعرف انجليزي، خليه يروح تحذير. يفشرون ويشربون نراقيل، صدق كذب؟ مو هو بس لهالدرجة أنا يا اخوان، ايش بيكم انتم؟ بس انا فقيرة والله، بس انا. شهد تدخل نرجيله. يا معود ذبيت، هسه شنو؟ انحضرت على اجى عليه تقييد رقيه التيك توك عمي. لا عمي. تطلعين. سمعوا سمعوا سمعوا، شغله واحدة اقول لكم اياها، انتم عايشين بأسوأ بلد بالعالم بالتبليغ. يعني انت تصوري ينشرون فيديوهات على اليوتيوب ويعلمون العالم شلون تخبث، اخبث شعب بالعالم العراق، واضح؟ احنا عندنا خباثه، ناس خبثاء، الله ما موفقنا بسبب الخباثه اللي عندنا. حلو، عندنا ناس خبيثين، ناس حسده، ناس يحبون يخربون خير من الله. ما شفت بلد بالعالم بخباثه مثل ما موجود عندنا بالعراق، بحيث يعلمك الخباثه ويعلمك شلون تخبث. روح شوف هسه، اكتب تهكير تطوير حسابات، شوف الناس اللي يشرحون كلهم عراقيين. اذا لقيت لي واحد مصري لو سوري تعال قل لي هذا لقيته. كلهم جنوب. زين، كليتهم يعلمون الناس على الخباثه ويعلمون الناس على قطع رزق العالم وعلى تطوير حسابات وتطوير فيديوهات وتطوير ما ادري شنو وكودات وبوتات. مضيع وقته على السالفة، ما يروح يشتغل يشوف له تجارة نفسه يجيب فلوس، مخلص. اخوي، شوف بقصتك مخلد، هسه انت مثلا سويت لك جولة. انا انت دحده، خل انزلك، يعني جيفار انت ودحده، يعني ما طافين، انت طافين، يعني مساعدكم شنو انا ما ادري. المهم هاي السالفة ما بيها يا اخوان، ماشي؟ ارجوكم لازم انه انتو تفهمون. سيسو، سيسو، انت تحكين سيسو، انت اصلا ما اعرف شنو متعرفه على واحد. اي سيسو تحب واحد يمكن، اتوقع سيسو تحب واحد، هي ما اعرف شنو. انت سيسو اصلا ما ثابتة وياي بالبث، انت تجين هنا 10 دقائق وتصعد تنزلين. كي واحدة حاطتها واحد تحبه وما شنو هذا. سيسو ما تفيدني انا الصراحه، هي صعدت جات كم مرة، تصعد دقيقتين وتنزل. زين، فاخوان انتو لازم تعرفون شغله، انه هذا الشيء اللي يصير من تصعدون هنا لا تظلون تفشرون ونراقيل وسب وغلط وما اعرف شنو، وتخلص حياتك كلها بس فشار، وهم يجي يكيفون. جاي تعطيه انت لازمة، ماشي؟ هاي السالفة ما بيها. عرب اخت اللي يحكي عليه، انيج صفا، انيج الماني، انيج الماني اللفتي، عرب صفا، عرب نيتش خيته. بس اسمعني. انيج امه، عرب كست اخته، زين. اسمعني يا اخي، اسمعني، كافي هسه، كافي غلط، كافي. اقلب صفحة، اقلب صفحة ولا تظل تلطش. عرب اخت اللي يبلغ، عرب كس خيته، زين. okay. بلعت العرب، عرب خواتكم، زين، فشروا عليه. يكرم والله اذا توقف قبالي تدري شو اسوي لك؟ لك والله العظيم، والله والله. مو مشكلة. مخلد. لا تحاول. تسمعني؟ اسمعك اسمعك. والله العظيم راح اجي واجي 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 واشوفك مخلد يا هذا يغلط غالي. عليك، هذا يغلط عليك. من هو؟ من هو؟ حضرك استختي، مو دا اقول لك صعدني مشرف. هذا. خوات القحبه، غانم بلع العير، مخلد العير. عير مرت اخوك، عير بكس اختك، انيج اختك، انيج على صدرها، اجب على صدرها، بلعت العير. عير الصفا وعير ذيك امك وعير بامريكا. ابن بلاعة العير، ابن العريض. زين، بلعت العير مرت ابن أم الاثنين. العير. زين، فشروا عليه بنات، تفلوا عليه زين. والله عير تفلتكم غالي بكس عليه أخته. بنات، زين. يلا غلسوا، ماكو مشكله، يلا عادي. عيب، لا تغلطون على الولد. هو صفايني ابو العرق. دول الكذابين جاي يحجون بكيفهم، يجوز الولد ما مسوي هذا الشيء. هو رجال القامة. هذول بجي. يسوون طائفية، يسوون بس مشاكل. انا مغلس. لا لا، ذول يسوون مشاكل، تمام، احنا مو إخوان، كلنا طيبين. انعل ابو يابا حتى صفاء. اخوان، سمعوا. بس من رخصتكم اخوان، من رخصتكم اخوان، يرحم والديكم، افيدكم بموضوع اذا تقبلون الموضوع يفيدكم وانتم بكيفكم. اخوان، اللي يحب مخلد واللي يحبه ويقدره لا غلط ولا يكتب غلط. اذا هو اخو خيته يروح بالخاص يقول له تعال اخويا، عندي فلان مشكله وياك. صح. الغلط من رخصتك غانم، غانم من رخصتك، اللي يفشل النجاح هو الغلط يا اخوان. هذا ابو جنه بالموصل شلون نجح؟ شلون نجح ابو جنه بالموصل؟ هلا عيني، هلا تاج راسي، هلا امي، هلا ابوي، يبوس راسه، يبوس راسه. نجح الرجال ما شاء الله، ما يعرف هسه يقول ما ادري وين اودي فلوسي، يقول ما ادري الدخل مالي وين اوديه. يا اخوان، يا ناس، يا عالم، اللي يحب مخلد يدعمه بطريقه محبه، ما يدعمه بالافشار والخلوق. ترى ما يعني ما راح يصير مشهور ولا راح يقدر ينتج فد شيء ولا راح يقدر يعني يقيم فد شيء بالغلط. خلي يغلط على شيء يسوى، يعني مو دائما خلي يعلق بهاي السالفه. لا اخي، انت عندك محتوى، قول اخي انا عندي محتوى فلان شيء، صاعد هنا اقدم لك اياه اخوي العزيز، في مال لا في مال. ليش الغلط؟ ليش هسه الغلط؟ على شنو؟ ايش راح تستفاد منه؟ ترى الغلط ما سوى زلم. ان شاء الله. ولا يسوي واحد مراجل. صح كلامك. يا اخوتي، واحنا ما شاء الله كلنا بلد واحد وكلنا اصحاب غيره، عن صيح احنا اصحاب غيره يا ناس، احنا اصحاب غيره، اصحاب مواقف، احنا نريد واحد هسه من بلدنا مثل مخلد، يعني وضعه مو ليش توقعوا بالزايد؟ ليش؟ السبب عندك شيء وياه بالخاص، تعال اخويا، عندك تليفون خابره، تعال مخلد عندي شغله وياك، عندي واحد كذا كذا كذا، ما اريد اذني. احنا ليش تسوي شيء؟ تحياتنا لك يا ابو اسد، ولكن ابو اسد كلامه صح. يا اخوان، انتم يعني انت خلي انت هو الغلط او السب هو جزء من الشخصيه مال البشر، بس لا تخليه الجزء الاساسي. يعني غانم، مو تخلي حياتك تحكي كله بس تغلط تفشل، ما يصير. اقول لك شنو فشل؟ خواتهم هني ايش بيك؟ لا لا، مو بس غانم، هوايه هذول يعني شوف اكو ناس. هذا الانسان اقول لك هذا ما عنده هاي السالفه بس. مخلد، اذا الزم ما تدري اسقط تسقط. هسه هنا عوفه، شوف هنا عوفه، انت هسه مخلد انطاكم اياها. انت فيلمك هسه مستوي bro. لك مو على المستلم، حتى اذا صار اموت تموت، زين تعرف شنو اموت تموت؟ اسقط تسقط، اشرق شرقتين يكرم الله، بس التعليقات ما تفيد، اريد وجه بوجه. اوف اهمل، شوف face to face، تعرف شنو face to face؟ انت عندك شوف كلمتين، اللي يكتب كلمه واحده يجاوبه مخلد ويسوي له طب bye bye سفره. دفاع الغلط كله على غانم. شعلك عمي شعلك، طب في قول له انا احسن منك، قول له انا احسن منك، انا احسن منك. لو لابسهم ما حد يكتب بعد. ابو اسد تحياتي لك، انت انسان محترم، تحياتي لك. ولكن مع الشباب. شباب انتم جاي تفشون على غانم وراح تكتمكم ترى كافي. با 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 على الغلط بشرفكم بنات. ترى علاج الجاهل الجاهل الجاهل. هم ثلاثه جاي يغلطون عليك، هسه جاي ناديهم. شوف لا مو ثلاثه ولا عوف. نايج هماني، نايج اختي، نايج خواتي. عوف عوفه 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 اخي عوفه، انت صير رجال وخيتك خلص، قول اني اخو خيتي يا ابن عمي، قول انا ما اريد تعليقات. ابو اسد انت ما شايفني بالعركات، زين انا اريد باوع ابو اسد، لا تشوف شعري ما ادري شنو، زين. اريد ولد والله العظيم ونيج ونيج. هاي كافي كافي كافي، هذا هو كافي. هاي خلاص. هاي شوف، اثنين ايش تغط هذيك. يا اخوان، ما يصير انتو تخلصوها كلها غلط وفشار وسب. عوفهم عادي. هسه غانم، انت غانم، لو صاير بيك اللي صاير بيه كان سويت انت. عمي الشباب، عمي هاي حلا موجوده. عمي والله كانوا العظيم صعدوا انا بالعكس. ناس انا اعرفهم ما اللي جاي غلطت يأذوني على وجاي يحاربوني واللي رجعوني. اقول لك مو بس رجعوني أنت، انا تعرف وين؟ من رجعوني للعصر الحجري، ولازم لساني ما فاتح بيهم محتوى ساكت. والله مغلس، اقول يلا مو مشكله. يا زين. غانم. للعصر أفيدك الحجري أستاذ. رجعوني عمي. أفيدك بث كان أستاذ. بينزل عن 10K يعني يوميا. أنا وياك. يعني قوي. مصعد حساب ويطيرونه يطيروه. يعني معقولة هسه 80 واحد، 80 واحد ما يقدر يكبس 80 واحد، الرقم زين. ما يتغير. لا، ما الحساب يعني حتى انا كان عندي مثلا، يعني قبل مثلا كنت اسوي حساب جديد قبل البث مالتي يصعد 3 4K يقوم يصعد. ليش؟ كان عندي ادوات، عندي مثلا الانستغرام مالتي قوي واليوتيوب قوي، انشر story كلهم يجون. هسه حتى الانستغرامات مالتي ما عندي. مشاهير، اني عندي مشاهير هواي هسه، بس انا ما احب اقول واحد مشهور مثلا هذا حسابي انا وخالد العراقي يسوي لي share. ما احب اسوي شيء يعني، باكر عقبه يجي يقول لي مخلد انا وقفت لك وانا ماشي. احلى شيء تبدي من الصفر، احلى شيء تبدي من الصفر. هو انا أحلى كله شيء. هيك، هو كله هيك، انا اساعد الناس. مخلد. واحد بعد يساعدني. مخلد، شوف حياتي، انا بادي من الصفر والله، والله العظيم، الحمد لله الى هنا خيري، والله بادي من الصفر. عاشت ايدك. بس عندي طبيعة انه اذا واحد عنده شيء اقول له تعال وياي برا، مو هنا هيك. اخوان، اللي غانم، انت خوش ولد وفقير، زين. واخو خيته. إيه. ابو نشميه اخو خيته. ندري بك ضايج انت يعني متاذي. ابو صلعه وين؟ ليش طفر؟ هذا مشكلتي انا، خابر خابر. هذا يخاف، يخاف ابو صلعه. على شنو يخاف؟ على الحساب؟ حساب الله وكيل الحساب، يعني حيل مهتم به. لا، يعني مع العلم لا، مع قليل. الحساب، مع الحساب. من هسه يوم تطلع دعايات، انا ليش ما ابغى السالفة؟ شك واحد مشهورة دازته راح قال لها طيارة حساب مخلد. شك واحد صاحبته ما ادري شنو قال لها طيارة حساب مخلد. هسه راح تطلع دعايات كلها راح تدعي انه وين طيارة حسابي. اسمع هسه الروايات، شبعوا شبعوا سوالف. كس خواتهم اذا حكوا. زين، هسه شبعوا روايات وشبعوا كلام رايح وجاي، اقول لك انا طيارة شوف حساب احكي لك مخلد. مخلد، انت وأنا انت ما دام تلغي كلها الفساد بالارض. كوبز. اللي عنده صاحبته، خل اسولف ابو، عنده صاحبته ما ادري شنو يسحب لها طيارة حساب مخلد خاطرك. مشهورة دازه هكريه، يجوا يقولوا طيرناه يلا اعطينا الفلوس بعد ما يحكي عليك. فلان المشهور كلها راح تدعي. كلها راح تدعي والعنيف ترى. شوفوا. تقول انا طيرت حسابي. ايه، هني شوفوا اخوان، ممنوع تجيبون اسم اي واحد تيك توكر هنا بالبث. غانم ماشي؟ بالزينيه جيبوا، بالمازينيه ما احكي. إيه، تجيب اسم تيك توكر، خليك بالجو مالتك. هم لين يدي يخربون يعني هم يردون يجرون مخلد العراقي للمشاكل، واني ما احب افتح المحتوى مالتي مشاكل، لان هذا راح يصير. ما احب هيك محتوى. انا من المحتوى الواحد ينزل عليه فيديو او ضربه فيديو واحد بعد ما انزل عليه. زين، انا حتى اللي يحكي عليه يفتح بيه محتوى كامل، انا ضربتي واحدة فقط، اضربه ضربه واحدة اخليها طمغه بطيزه، بصمة اسوي له. انا من اجي انسان عدو اقعد افكر له في فيديو، فيديو واحد اضربه، ما اضربه اكثر، خلاص، واخليه ينبح وحده، لان ضربتي واحدة ما تصير اثنين. ضربه قاضيه يعطي، كلهم يدرون بيه. شكو واحد مشكلت وياه ضربته فيديو واحد، خلاص نهيته. ما احب اني افتح محتوى بفلان وبعلان، وحتى لو انسان هذا يحاربني او يضوج من عندي، الله يوفقه، ما اضوج منه انا، وما اجلس اي انسان اقول له روح بلغ. انا ما عندي انسان معارف وعندي، بس ما اسوي هاي السالفه، احسها سوالف مال جهل، يعني مال تبليغ ومن الحسابات. هذا بيحط اتفوق عليه، هم جاي يتبعون هاي الاساليب وياي حتى يتفوقون، مو مشكله. اذا انت كنت انسان موهوب، حتى لو يحاربوك راح ياخروك، بس بالنهايه تجولك، لا تخاف. حتى لو يحاربوك يحاربوني، مجرد تاخير. فرحان هسه وعنده بثه 5 6 10 K، لان انا شايفين من زمان، قبل سنوات، قبل ما هو يشوفون احنا شايفين، وهو ما حد ما محاربه.